عندما ذهبت لطلب يد إحدى الفتيات سألوني: ما هو عملك؟ زين. عندما ذهبت لطلب يد إحدى الفتيات سألوني: ما هو عملك؟ فقلت لهم: كاسب حب والدتي. الله الله. الدنيا تعبت أم شلتها، أم قصر رغم بعيوني شلتها وحق دمعتها ما بدل شيلتها لو انفردوس حطوا بين يدي. الله الله الله، استاهل. كانت كل شيء لأجله، لكنه وقف أمام والدته وقال لها: أنت مقصرة معي ولم تفعلي شيئا من أجلي. فأجابته قائلة: أنا مقصرة تعبت بس النهار وليل، أنا مقصرة تعبت بس النهار وليل، أنا مقصرة سهرت بس العمر كله. الله. أنا مقصرة تعبت بس النهار وليل، أنا مقصرة سهرت بس العمر كله، بحقك قصرت صارت كتف كاروك، ومدفي الحضن خاف انك تمله، لجلك دنقت يم ناس ما يسوون، وكب فنجان اظل حتى اقتنع دله، رغم عال العنب نزلت لك بالقاع ولا بينت لك من صعبة توصل له، مثل قلبك قبل شعرانه اسود طوخ، هسه ابيض اطف الليل لو حله، تشتمني بكثر ما كنت لول عليك، باكر من تقابل الله شو تقول له؟ الله. تشتمني بكثر ما كنت لول عليك، باكر من تقابل الله شو تقول له؟ عليك ولا دعيت من ندعى عثر الخيل، اشور باللي يمسني وحوبة الذله، وحدك ناوي تعزل وانا وحدي وياك. الله. المثلك الله نار الوحده يعزله. الدنق للورد مو ذله رفعه راس، الدنق لما باكر بيها يتعلم، الدنق للورد مو ذله رفعه راس، الدنق لما باكر بيها يتعلم، اللي يأذمه يطب للجنه لا هيهات، جهنم من تشوف ولا هلا تقله، علي حديت صوتك تذبحني تريد، على كيفك خله مدد اذنه عالجبل.